السلام عليكم، معكم هناء السعودي من تازا. هذا العام ديت الباك ديالي ان شاء الله. شعور لا يوصف بطبيعة الحال، حيت كنت un peu stressée، كنخاف ما تخرجليش الفيزا ولا شي حاجة بحال هكا، والحمد لله اختاريت le bon choix هو Campus، و deuxième choix هي نمشي la Chine. اول حاجة كنبغي نشكر Campus كاملة والطاقم التقني كامل على les efforts كاملين اللي داروا معايا depuis le début de l'année. هما معايا étape par étape، اي حاجة صعيبة دوزوها هما حيدوها ليا. انا déjà كنت م concentrée مع الباك ديالي، Campus تكلفوا ليا بكل شيء، ب les documents، اي حاجة زعما صعيبة دوزوها هما، وانا concentrée على الباك ديالي. alors كنبغي نشكر مادموزيل آية، مدام زينب، مسيو الياس، مسيو سيف، و merci beaucoup على les efforts ديالهم. درت l'intelligence artificielle، AI. Non، pas du tout، لا، الحمد لله Campus قامت بالواجب ديالها. الصراحة déjà خرجت لي une bourse complète اللي ما كنتش كاع كنتسناها وما كنتش كاع متصوراها. déjà في هذا le domaine اللي اختاريت c'est un peu difficile باش تاخذ une bourse بحال هكا. الحمد لله خرجت لي une bourse complète. صراحة غير par internet كنت كنقلب بحال هكا des publications et tout. la première fois j'ai parlé avec mademoiselle آية، هي اللي كانت عطات لي beaucoup d'idées على Campus، وزادت شرحت لي بزاف شنو هي Campus، les informations بصفة عامة على Campus. un peu في الاول قبل ما نعرف، حيت راكي عارفه tu peux pas faire confiance في اي agence عرفتيها، اكثر غير à distance. c'était la première fois باش جيت l'agence كانت كلشي اونلاين، كلشي غير des appels وهكا في واتساب. alors une fois هضرت مع مادموزيل آية ومسيو سيف الدين، toute l'équipe، صراحة الحمد لله كنت في le bon choix، الحمد لله. ما يترددوش الصراحه، ما يبقاوش وما يضيعوش الوقت، ما يقولوش تنشوفوا هنا في المغرب اش غندير les écoles وداك الشيء و l'université. يدير plan A و plan B و plan C. انا كنت دايرة plan A، plan B، plan C، و enfin خرجوا لي هنا des universités، ولكن اختاريت زعما le bon choix هو نمشي la Chine، و déjà une filière ديال futur وداك و bourse complète، زعما ما غاديش تخلي لي شي حاجة نتردد باش ما نمشيش. merci beaucoup Campus، وكنشكركم على les efforts ديالكم كاملين و je vous الصراحة merci beaucoup.